عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كالعاده جيت نبارطاجي معكم اخر مشترياتي. ديما كنبارطاجي معكم شي حاجه كتكون عجباني وكنبغي نشاركها معكم باش حتى نتوما تعطيوني رايكم فيها، واش حتى نتوما كيعجبكم هادشي اللي كندير ولا ما كيعجبكمش. المهم غادي نديروا واحد انبوكسين ديال الاير فراير اللي خديت. غادي نفتحها معكم وغادي نوريها لكم كيفاش دايره، وغادي نهضر لكم عليها على المعلومات اللي جمعت عليها من خديتها وبشحال خديتها واش عجباني ولا ما عجبانيش، وشنو النصائح اللي نقدر نعطيكم عليها اللي كنعرف انا واللي قالوا لي عليها. وكاع نتوما الا عندكم شي نصائح ولا عندكم شي راي ولا اي حاجه سولوني، راه غادي نجاوبكم طبيعه الحال. المهم دابا انا غادي نفتح معكم هاد الاير فراير اللي خديت. طبعا من غادي نفتحها غادي نتفاجئ نلقاها في كرتونه اخرى اللي هي ديالها، حيت في الاول كان كيسحب لي دايرينها بحال هكا واخا مكتوبه السميه ديالها هنايا على برا، ما كانش كيسحب لي. راه غنلقى لومبالاج ديالها حيت انا شفتها بريزونطي عندهم، خديتها من بولونجي. طبعا الناس ديال فرنسا راه كيعرفوا بولونجي، ما عرفتش واش كاينه في الدول الاخرى ولا لا. المهم القلايه اللي خديت الماركه ديال نينجا. انا كنت باغا ناخذ الصراحه ديال مولينيكس، هي اللي كانت عجباني بحكم انا ديال نينجا كلشي كان كيقول لي عليها ثقيله وكبيره ثقيله وكبيره. هذه هي المعلومات اللي كنت كنسمع عليها، ما كنتش كنسمع عليها شي حاجه خايبه من غير انها ثقيله وكبيره. علاش؟ حيت كتاخذ ليسباس. وهذه انا يا داك السيد اللي في بولونجي هو اللي وراها لي، انا ماشي ناخذ ديال مولينيكس، ماشي غادا ناخذ مولينيكس. فقال لي هذه زوينه احسن من زعما من اي اير فراير بالنسبه في الطياب، بالنسبه داك الشيء هذه احسن. طبعا حتى ليسباس ما كتاخدش، وفيها الفوقي والسفلي. الفوقي والسفلي فيها زعما جوج ديال المجوره، واحد الفوق واحد لتحت. وكاينه وحده ما فيهاش واحد الفوق واحد لتحت، كاينه وحده في حاله نفسها حتى هي فيها 9.5 ديال اللتر، حتى هي فيها 6 ديال المود كويسون. حيت هنايا 6 ديال المود كويسون هنايا مكتوب فيها كاع المعلومات. اول حاجه غير من كتشد العلبه ديالها يعني الكرتونه ديالها كتفهمي باللي النينجا ماشي ماركه ديال الله، ولكن ماركه معروفه بالجوده بالعمر ديال انها كتصبر. كلشي كيقول لي انها كتصبر، التغليف ديالها منظم، الكرتونه كتلقى فيها مكتوب جميع المعلومات اللي تحتاجي، وكل قطعه فيها جايه في الكرتونه محميه مغلفه مزيان باش توصلك بلا خدوج. زعما لا خديتيها على ليفريزون، انا خديتها زعما خديتها ديك الساعه هزيتها معايا وجبتها. هنايا لي مود ديال كويسون ديالها، هنايا كتبين لك كاع المعلومات، وحتى في اللغه كاينه الفرنسي الانجلي الاسبانيول الايطاليه، جميع انواع اللغات تقدر تجبروها هنايا. بالنسبه للمجوره هما كاتبين لك هنا في الكرتونه. المهم انا اللي ديك الصغيره اللي فيها 9.5 لتر هي اللي كنت كنفكر ناخذها من الحق. من شفت هذه ديال المجره راها نفسها بحال كاباسيتي ديال 9.5. المجوره يمكن لك دير واحده الفوق واحده لتحت. هي كيفاش داير المجار كيف ما كتشوفوا في التصويره كيف ما كاينه في الواقع. اللغات كما قلت لكم هي هنايا اللغه باش اي واحد اللي بغى ياخذها كيف ما كان يقدر يفهم اي حاجه ديالها. شوفوا من كتفتحي العلبه وكتخرجي القلايه كتحس كيجيك واحد الاحساس ديال هاد يعني ديال هاد لاباغاي معموله بواحد العقليه ديال واحد الجوده، لا في البلاستيك لا في التصميم لا في الثقل ديالها اللي كيعطيك واحد الانطباع انها زعما مشدوده زعما معدله مزيان، غتعيش معاك مده طويله. كاع بزاف ديال الناس اللي كنعرف كاع الاير فراير ديالهم رماوهم كيتخسروا لهم كيتصداو بزاف د الحاجات. انا اصلا كنت متردده انني ناخذ الاير فراير حيت عندي تيرموميكس عندي فران، يعني ما كنت متردده انني ناخذ الاير فراير. فخديتها حيت كتستغني على ديك كتبغي شي حاجه داغي تسالي كتستغني على الفران. نتوما عارفين كياخذ واحد المده طويله. هنا من كنفتح الكرتونه ديالها طبعا كنلقى الكتاب ديالها دايرينه في واحد لونفلوب، كتفتح كتلقى كاع المعلومات اللي كتبغيو تعرفوا على هاد الاير فراير، لا من حيث طريقه الاستعمال لا من حيث كيفاش تبداها اول مره كيفاش ديرها. وطبعا اهم حاجه ما خصهاش تكون قريبه من الماء، عندكم تحطوها في واحد البلاصه تكون قريبه بالماء. المهم هادشي هذا انا غادا نقراه، لقيت هادو بثلاثه، كاينه 3 اللغات. طبعا انا ناخذ لغه الفرنسي باش نفهم مزيان، كاينه الانجلي والفرنسي وقراءه الالمانيه، هما اللي لقيت 3 الورقات. كتلقى واحد الكتيب فيه واحد شويه د الوصفات،
هذا الكتيب هذا كتلقى فيه واحد شويه الوصفات باش الا بغيتو شي وصفه ولا شي حاجه لي مود شنو طيب في هذا المود هذا. راه كل مود والسميه ديالو، اللوحه ديال التحكم ديال هذيك لي ليكرو ديالها وداك الشيء من ابسط الحوايج اللي تقدري تلقاي في شي جهاز. شاشه كبيره مضويه والكتابه فيها واضحه، الازرار يعني ما كي زعما الازرار باينين، غير واحد ضغطه صغيره وكيشعلوا دغ كيتجاوبوا معاك. وهذا الشيء مهم في الاجهزه اللي كتبغي تستعملها يوميا بلا صداع. من كتبداي تشوفي المودات اللي فيها هنا كفاين كتظهر الفرق بين القلايه العاديه والقلايه ديال نينجا. يعني القلايه هذه ديال نينجا عندها ستة ديال لي مود كويس، يعني 6 ديال الحاجات ديال الطياب تقدر طيب فيها بطاطا، الدجاج، الخبز، اي حاجه، يعني 6. هاد القلايه فيها 6 ديال المودات ديال الطهي، كل وحده عندها الدور ديالها. من بعد انا كان بريزون زعما كنقدم لكم القلايه الهوائيه في كندير انبوكسين. غادي نهضر لكم على لي مود ديالها كل واحد شنو كيدير، وميمطو كتشوفوا كيفاش كتجي الاير فراير، كيفاش كتجي مغلفه وكيفاش كتجي معدله وكيفاش هذه. اول حاجه المود ديال الاير فراي اللي هو الاكثر استعمالا. هذا المود اللي كيعطي داك القلي بلا زيت وكيخلي الماكله مقرمشه وخفيفه بلا ما تعمر الدار بالريحه وبلا ما تغامري بديك الزيت. اصلا ما كنستعملش الزيت الروميه ابدا، ديما الزيت بلدي. وحتى ملي كنبغي نقلي البطاطا ولا شي حاجه كنديرها في الفران. الثاني هو مود باك اللي فحال الفرن، كتقدري به ديري اي حاجه كتشبه الخبز، الحلويات، وحتى الحوايج اللي بغاو حراره موزونه من جميع الجهات، بحال كريب بحال هذه، مهم بيتزا وداكشي. المود الثالث هو روست اللي مخصص للشوي، يعني تشوي الشاي وداكشي، كيعطي حراره قويه وثابته وكيخلي الماكله تبقى طريه وما ينشفوش. وهذا الشيء كيكون مفيد بزاف في الحوايج اللي كتحتاج وقت ولكن كتحتاج تبقى محافظه على ديك العصره ديالها، يعني ديك الماء ديالها كتجي زوينه. المود الرابع انا ما عرفتش واش كنقولوا صحيح ولا لا، اللي هو ريات كتقرا ار او اش او ا تي، ما عرفتش واش قريتها صحيحه ولا لا. وهذا ما غاديش نكذب عليكم واحد من المودات اللي غادي تستعملوهم بزاف. كيرجع بقايا الماكله كيف ما كانوا، كيسخن بلا ما ينشف بلا ما يتغير الطعم، كيف ما كيدير الميكروويف يعني الميكرووند فحال. مهم كيسخن بلا ما ينشف، يعني هادشي تسخن الخبز تنشف ما تقصحش. انا كندير في الفران كتقصح. كاين المود الخامس اللي هو ديهيدرات اللي كيجفف الفواكه والخضر، كيصايب لك ديك السناك الصحي بحال الجرانولا و بلا ما تضيفوا عليها شي حاجه. اللي كيبغيو الفواكه المجففه ولا شيبس مصاوب في الدار غادي يعجبكم هذا المود. بحال دابا بغيتوا البنان تجفوه، المونك تجفوه، راه كيتجفوا بلا ما تشيلوا ديك لاباراي. وكاين المود السادس اللي هو اير بروي او غري. انا راه ما كنعرفش نقرا، عافاكم البنات الانجليه راه كنقولوا غلط انا عارفه، مهم كنحاول نتعلم لها. هذا المود السادس كيتستعمل الحراره العلويه قويه باش يعطيك داك اللون النهائي اللي كيكون الفوق، سواء في المعجنات ولا في الحوايج اللي كتحتاج ديك اللمسه الاخيره. مثلا درتي كيكه وبغيتي تحمريها من الفوق، اولا مثلا الدجاج بغيتي تحمريه من الفوق يجي كيلمع بحال هكاك. هاد 6 ديال المودات كيخليو القلايه متعدده الاستعمالات، ماشي غير قلايه كيف ما كتخايل، لا زيدوا عليهم ان الجهاز كيسخن داغي ما كيبقاش يضيع الوقت، وبالتالي حتى الاستهلاك ديال الضوء كيكون اقل من الفرن. فهمتوا؟ من ناحيه الجوده النينجا ما مخلياش حتى تفصيله بلا ما نهضر. الطلاء الداخلي ما كيلصقش وكيبان من النوع اللي غادي يكمل معك سنوات بلا ما يبدا يتحيد ولا يتخدش بسهوله. الجوانب ما كيسخنوش بزاف، وهذه النقطه مهمه للناس اللي كيكونوا كيدوروا في المطبخ ما كيبغيوش الحراره تكون مجهده وداك الشيء. المهم البنات، ولكن باش نكونوا واقعيين الجهاز ماشي خفيف، ثقيل، كيجي من المواد القويه اللي مصنوعه منه. يعني هو ثقيل حيت المواد مصنوعه منه. والعيب الثاني هو الثمن ديالو، طبعا غاليه، ولكن هذه خديتها يمكن دايرين فيها بروموسيون، انا خديتها 179 اورو. كيف ما كتشوفوا راه فيها هذيك الشبيكه، راه كيمكن لكم تحيدوها. هاد الشبيكه اللي دايره بحال اللي كتكون عندنا في الفران. علاش؟ لا بغيتو من الفوق ديروا
ديروا من الفوق مثلا الفريت ديروه لتحت، والفوق ديروا اللوبيا الخضراء ولا ديروا شي حاجه باغاها من الفوق. الميزانيه ديالو هي هذيك كتجيني، ولكن مقابل الجوده والراحه في الاستعمال الناس بزاف كيعتبروه اختيار يستاهل. في الاخير نقدر نقول لكم بكل وضوح انني نجذب الستاك من بين القلايه اللي تجمع بين الجوده والراحه والقوه والاستعمال الذكي. جهاز كيخدم مزيان، كيعطي نتائج مضمونه، كيقدر يعيش معك مده طويله بلا مشاكل. اللي باغي الجوده غادي يرتاح معاه، واللي باغي غير حل اقتصادي يقدر يمشي لشي حاجه اقل. يعني كاينين موجودين ورخاصين، ولكن ما غاديش يلقى نفس التجربه حيت هذه واعره. وهذه هي النظره الشامله على الجهاز والموضات وكل تفاصيل اللي فيه. وهنا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا وعرفتوا شنو كاينه في هذه القلايه الهوائيه الجديده. صراحه راقيه في الجوده وسهله في الاستخدام، وانا شخصيا عجبتني بزاف. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد، وخليوا لي تعليقاتكم شنو بغيتوا نجرب لكم المره الجايه. شكرا بزاف على المشاهده ونهاركم زوين، والى فيديو جديد ان شاء الله. باي باي عليكم.